الله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. الله الله سبحان الله سبحان الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. نعرہ تکبیر. شان رسالت، شان صحابہ، مقام صحابہ، عظمت صحابہ. نعرہ تکبیر. حضرت مولانا مفتی سعید ارشد علی حسینی صاحب، حضرت مولانا مفتی سعید ارشد علی حسینی صاحب. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدقت يا رب العالمين.